محامين وكتاب عدل دائما عم بيقولوا وي فايت ريزيستنس، بنحاول قد ما فينا نقول انه التطور مش جاي. انا عم شوف انه التطور جاي، وبقول لكم انه مش بس رح يكون ذا اند اوف لويرز، كمان في جزء منه رح يكون في ذا اند اوف لايبراريانز اذا نحن ما قدرنا نعمل ادابتيشن تنقدر نواكب التطور. انا بتشكركم. Now I invite Elsevier Publishing, please. صباح الخير، بونجور، مورنينج، ناسف عن العطل الفني ده. اولا بشكر البريباريشن، يمكن جت كده احنا نيجي بعد سادت لان انا هبتدي من البيج داتا اللي هم انتهوا بيها يعني. فان شاء الله دي يكون برضه تكمله فكريه للي انتم كنتوا بتسمعوه. بليز شويه كلوا تذكرينه لو سمحتوا. انا اسمي محمد الجبيلي، انا بشتغل في Elsevier as a regional account manager، وانا بيزد في مصر وبغطي منطقه الشرق الاوسط. هكلمكم عن البيج داتا وهكلمكم عن الريسيرش بيرفورمانس بتاع لبنان. يمكن انتم مش عارفين لبنان بتعمل ايه والجامعات بتنشر ايه والريسيرش بيرفورمانس بتاعها شكله ايه، فانا هوريكم شويه معلومات يمكن بعض منكم عارفينها يمكن مش عارفينها، ان شاء الله تكون انترستنج. بس قبل ما ابتدي سؤال صغير، انتوا عارفين Elsevier، بس عارفين هي Elsevier بتعمل ايه؟ طيب ممكن تجاوبوا على السؤال ده؟ احنا بابلشر ولا احنا داتا اناليتكس كومباني؟ احنا الاثنين. برافو احنا الاثنين. يمكن Elsevier من زمان معروفه اللي هي كبابلشر بتنشر كتب ومجلات وكده، بس احنا اتنقلنا لداتا اناليتكس كومباني. لو عملتوا جوجل سيرش على Elsevier مش هتطلع بابلشر، هتطلع داتا اناليتكس كومباني. لان احنا عندنا كميه داتا كبيره من 1880. 16% من الساينتفك ارتكلز اللي اتببلشت هي في Elsevier. 17% من الميديكال كونتنت is from Elsevier. What we did اللي احنا جمعنا الداتا اللي عندنا الكونتنت مع التكنولوجي الجديده بتاعت الماشين ليرنينج والبيج داتا اند سو، وحولنا ده حولنا الانفورميشن دي لاكشنبل نوليدج. هنشوف النوليدج دي هنوريها لكم ازاي ولما نوريكم ريسيرش بيرفورمانس بتاع لبنان. بسرعه هوريكم شويه داتا عشان اوريكم كميه المعلومات اللي عندنا. Elsevier بيجي لها في السنه اكتر من مليون سبمشنز عشان ننشر ارتكلز، بس احنا بننشر حوالي بس 400,000 منهم عشان نحافظ على الكواليتي بتاعت الارتكلز اللي احنا بننشرها. في 14 مليون واحد بيزوروا مواقع Elsevier مثلا لساينس دايركت في الشهر. 29 داونلود في الثانيه الواحده بتحصل. طبعا احنا عندنا كولابوريشن مع اكتر من 25,000 اكاديميك اند جفرمنت انستيتيوت، طبعا منهم جامعات في لبنان وفي العالم كله. وفي 5 سنين اللي هم مع 2010 2015 السايتيشن بس لإلسيفير ارتكلز اكتر من 12 مليون. وطبعا في داتا بيزز كبيره يمكن حضراتكم تعرفوا سكوبس اللي فيها معلومات مش بس عن Elsevier، عن 5000 ناشر موجوده برضو عند Elsevier. وبرضو احنا هنكستراكت من سكوبس شويه معلومات نوريها لكم النهارده عن لبنان. طيب بنعمل ايه احنا عشان البيج داتا والماشين ليرنينج؟ من ساينس دايركت بس طلعنا 475 مليون ساينتفك فاكت من ساينس دايركت. في الاسبوع الواحد بنطلع 171 تريليون متريكس عن 220 دوله. شايفين كل دي داتا اناليتكس بنعملها، فاحنا تحولنا مش من ببلشر لداتا اناليتكس كومباني. وبننفست في السنه اكتر من 400 مليون دولار انفستمنت في الماشين ليرنينج والبيج داتا. وطبعا بنستخدم سوبر هاي بيرفورمانس كمبيوترز عشان تعمل الكلام ده كله. وطبعا في تيم كبير اكتر من 1000 موظف بيشتغلوا بيهايند البيج داتا والسوبر كمبيوترز. طيب خلينا نبص بقى على الريسيرش بيرفورمانس بتاع لبنان. ده السكور الاوتبوت بتاع لبنان كلها في اخر 5 سنين 12793. يمكن الرقم مش كبير قوي مقارنه بالدول الثانيه، بس الكويس في الموضوع اللي انتم عندكم فيلد ويتد سايتيشن امباكت 1.36. يعني ايه 1.36؟ يعني لبنان
الجلوبال افريج اللي هو 1 ب 36%. فانتوا الابلكيشنز قليله بس الكواليتي بتاعتها عاليه محترمه. وواضح ان الفوكس بتاعكم في موجود في الميديسن وفي الكمبيوتر انجينيرنج. يمكن السكرين دي مش باينه قوي، في السكرينز الثانيه تبان احسن الريزوليوشن. وطبعا نقدر نشوف تفاصيل اكتر واكتر، بس انا بديكم اوفر فيو سريع. والتول اللي بنستخدمها هنا اسمها سايفال ساينتفك ايفالويشن، وان اوف ذا اناليتيكال تولز اللي بنستخدمها في Elsevier. لو بصينا بالتفاصيل هنلاقي ان الميديسن فعلا اكتر حاجه بتنشره فيها، وهي فعلا واخده اعلى سايتيشن امباكت. ولكن في حاجات اخرى برضه زي الهيومانيتيز والارت بتنشروا فيها قليل، بس برضه الامباكت بتاعها عالي قوي. فدي فرصه كويسه للناس اللي بتشتغل في كل المجالات اللي هي تحسن من النشر بتاعها في جميع المجالات. $12.6% من الناتج النشر اللي طالع من لبنان موجود في التوب 10% جورنالز في العالم. يعني التوب 10 جورنالز في العالم منهم 12.5% طالع من لبنان، وده رقم كويس جدا بالنسبه للناتج العلمي اللي مش كبير قوي اللي طالع من لبنان. واضح ان انتوا بتعملوا برضه فيري جود كولابوريشن مع الدول. 61% من المنشور من لبنان ان كولابوريشن مع دول ثانيه. عشان كده كل ما الكولابوريشن بيزيد مع الدول كل ما الامباكت بيكون اعلى عندهم. لو بصينا على اوفر اول ريسيرش بيرفورمانس بتاع دول مجاوره في المنطقه، لبنان اهي. السايز بتاع الدايره هو عدد الببليكيشنز. هنلاقي ان العدد قليل بس الكواليتي عاليه. العدد قليل بس الكواليتي عاليه، وده انديكيشن كويس ان احنا نحفز اكتر النشر في المجالات العلميه. ولو بصينا على الكولابوريشن هنلاقي ان انتوا بتعملوا تعاون مع دول مختلفه في اوروبا وفي امريكا. سوري، قبل الكولابوريشن لو بصينا على ترتيب الجامعات من ناحيه الريسيرش اوتبوت هنلاقي تيجي الاي يو بي رقم 1، بعديها الليبانيز يونيفرستي، بعديها سان جوزيف، بعديها ليبانيز امريكان يونيفرستي، بيروت ارب يونيفرستي. ده الترتيب من حيث كميه المنشورات، من حيث العدد، نمبر اوف سكولاري اوتبوت. ولو شفنا التوب كولابوريشن هنلاقي توب كولابوريشن مع فرنسا، مع امريكا، مع يو كي، مع كندا and so on. عشان كده قلت لكم 60% من الناتج بتاعكم ان كولابوريشن مع دول ثانيه، وده اللي معلي الفاليو بتاعت الاوتبوت. ولكن احنا برضو من الداتا اناليتكس اللي بنعملها مش بس بنوريكم الكولابوريشن اللي بتعملوها مع دول ثانيه، بنوريكم كمان الكولابوريشن اللي انتم مش عارفينها. ايه الدول اللي بتشتغل في مجالات انتوا برضو بتعملوا فيها ريسيرش بس انتوا ما تعرفوش. فبرضو نقدر نوريكم والله في نورث امريكا في 12 جامعه بيشتغلوا في مجالات انتوا بتشتغلوا فيها بس انتوا ما تعرفوش الكلام ده ولا هم يعرفوا. ف we can connect you together from this data analytics. كل المعلومات اللي احنا بنجيبها دي بنجيبها من extracted from Scopus using Cyber اللي هو data analytics. بنستخرجها من Scopus. يمكن اغلبيتكم عارفين Scopus ويمكن بتستخدموه اكتر. Scopus هو abstract and citation database ل 5000 ببلشر منهم Elsevier. Elsevier كونتنت بس 10% والباقي لكل الناشرين. عشان كده احنا we have big resources of data. Scopus كمان بيعتبر الجولد ستاندرد لاكثر من 4500 جامعه، وكمان زي ما حضراتكم عارفين هو بيستخدم في الرانكينج زي التي اتش اي رانكينج والكيو اس رانكينج. ويمكن اقول ان الاي او بي من الجامعات اللي هي في التوب 500 to 600 في الكيو اس رانكينج سنه 2017. طيب ازاي نقدر نساعدكم؟ وانا بختم البرزنتيشن. طبعا Elsevier مش بتقدم بس ساينس دايركت وسكوبا زي ما حضراتكم عارفين، لا بنقدم كتب اي بوكس، بنقدم حاجات خاصه بالانجينيرنج زي نوفل، بنقدم حاجات خاصه باللايف ساينس، حاجات خاصه بالريسيرش مانجمنت. كل دي تولز لما بنجمعها مع بعض بنقدر نفيد الريسيرشرز ونقدر نرتقي بمستوى البحث العلمي في سواء جامعه او دوله كلها. واي هوب الفيديو ده يكون بيشتغل ممتاز. هوريكم how can we connect all this data together and what is the social science is doing now واحنا ازاي نتعامل مع السوشيال ساينس.
what we do in the big data and data analytics. I hope it was interesting for you. If you want to reach me anytime, you can through my email m.elgiberi@Elsevier, and I'll be happy to have your question, inshallah, after the session. Thank you, Elsevier. Now we invite IEEE, please. Elsevier this. بالهيلث ساينس طبعا احنا بنكمل مع السيفير بعد محمود الجبالي the same company بس we are specialized بالهيلث ساينس. انا وزميلي ابراهيم سعد. طبعا our products شوي we serve احنا بنخدم الكليات الطبيه، كليه الطب، كليه التمريض، الاسنان، الصيدله ببلاتفورمز. البلاتفورمز تبعتنا هي طبعا مجموعه من الريسورسز الموجوده بإلسيفير، سواء جورنالز او بوكس او فيديوز. طبعا الكليات الطبيه بجوز بيعرفوا لانه هلا معظم الكليات الطبيه الموجوده بلبنان هم مشتركين بكلينيكال كي كبلاتفورم. طبعا الكلينيكال كي هو عباره عن بلاتفورم مجمع فيه ماتيريالز او جورنالز من Elsevier، مجموعه من المجلات الطبيه اللي بتخص فئه معينه او كليه معينه، بالاضافه لكتب، لايمجز، فيديوز، اي شيء بخص طلاب الكليه ببلاتفورم واحد بيكون فيه السيرش. فاحنا عم نسهل على الطلاب طريقه البحث. بيكون في عنده سيرش بوكس وبحط بالسيرش بوكس اللي بده اياه وبقدر يطلع له الموست ريليفنت ريزلتس وبيستفيد منها. طبعا كلينيكال كي معروف هون للاطباء لكليات الطب. ابتدينا بكلينيكال كي فيزيشن، سميناه كلينيكال كي فيزيشن ب 2012. ابتدى ب 300 جورنال وصار عليه اديشن، هلا صار بحدود 700 جورنال عم نضيف عليه، وطبعا فيه بحدود 1400 ميديكال بوكس ريفرنس، بالاضافه لايمجز، فيديوز، فيرست كونسل. بعد هيك صار في عندنا كلينيكال كي نيرسينج اللي هو شبيه بالكلينيكال كي فيزيشن لكن لكليات الطب للتمريض. وصار في عندنا كلينيكال كي فارماكولوجي لكليات الصيدله. واخر فيرجن من الكلينيكال كي هو الكلينيكال كي ميد اد اللي هو ميديكال اديوكيشن. طبعا الفرق بينهم كلينيكال كي ميد اد هو عباره عن تكست بوكس لكليه الطب، انجمعت الكتب التكست بوكس لكليه الطب ببلاتفورم واحد اللي هو كلينيكال كي ميد اد. اللونش تبعه كان بفبراير هاي السنه، وحيكون على اكثر من مرحله. هلا بنحكي كيف رح يكون على اكثر من مرحله. بيخدم طلاب الطب سنه اولى، سنه ثانيه، سنه ثالثه. والسي كي فيزيشن بيكمل على رابعه وخامسه وسادسه، فهم الاثنين مع بعض عم يخدموا طلاب كليه الطب. قلنا على اكثر من مرحله لانه لما عملنا سيرش او عملنا احنا سيرفي، لما وي كرييت الكلينيكال كي ميديكال اديوكيشن، كان في سيرفي على مجموعه جامعات كان فيها بحدود 2000 مدرس وطالب عن الريكوايرمنتس، الحاجات عندهم ببلاتفورم يخدم طلاب الطب خصوصا السنوات البدائيه الاولى وثانيه وثالثه. قدرنا نقسمهم لاربع ريكوايرمنتس. اول وحده كانت تو ليرن، طبعا شيء بخص الطلاب. الطلاب كانوا عندهم مشكله بالمرجع، كيف يامنوا سعر الكتاب، من وين يجيبوا المعلومه. فاول وحده كانت تخص الطلاب. الثانيه كانت تخص المدرسين، هاو تو تيتش. طبعا
تو تيتش. طبعا المدرسين بيعملوا البرزنتيشن اللي بيدرسوا فيها، وبقول لك تبقى البرزنتيشن عندي عم بستخدمها على السمستر الاول السمستر الثاني، بدهم يحدثوا بالبرزنتيشن تبعتهم حسب التطورات اللي بتصير او الفيرجن الجديد اللي بصير بالكتاب بطريقه سهله، استخدام الايمجز برضه بطريقه سهله للمدرسين. والاكيد الامتحانات اللي كانوا يعملوها الاطباء المدرسين كانت بجوز بتناسب كل خلينا نقول لليفل واحد. كانوا عم بيحاولوا يعملوا تحديث للتست بطريقه تناسب الطلاب اللي هلا بالموديول نفسه. وطبعا بدهم شيء اخر شيء براكتس، which means بدنا شغله تكون انتراكتيف، ممكن يكون فيها فيديوز لتدريس الطلاب، ممكن يكون فيها عمليات، ممكن يكون فيها اي شيء بخص البراكتس مش بس ورق. فلهيك قلنا 4 ليفلز. طبعا مثل ما قلنا انه تو ليرن، لانه هي اول فيرجن للكلينيكال كي ميديكال اديوكيشن، كان في اجوبه من الطلاب انه ما عم بلقى الريليفنت كونتنت اللي بدي ادرس منها. الكوست كان مشكله برضه، سعر الكتب الموجوده بالسوق، ما في فيديوز وايمجز بتناسب الموضوع اللي عم بيحكوا فيه. كثير طلاب الطب اكيد بدهم البراكتس، بدهم يشوفوا العمليات او يفوتوا على العمليات ليشوفوا شو عمال وعم بيقراوا طبعا. فكان هي لاك بال الكارنت سيتويشن الموجود بالجامعات والدراسه الموجوده. طبعا عملنا ترايل على الكلينيكال كي ميد اد بجامعات ببريطانيا، وجدنا انه السيرفي على الطلاب على الساتسفاكشن عندهم على الكلينيكال كي ميد اد كلياتها بحدود ال 91 بخصوص، يعني 91 منهم كانوا انا عم باكد انه هذا رح يرفع من الكواليتي للدراسه اللي انا عم بعملها كطبيب. 85% يعني بصير في عندي برضه ثقه اكثر بجامعتي، و83% حيساعدني كأكون كطبيب افضل في المستقبل. This is the clinical key launched now بشهر 2. البلاتفورم هو عباره عن هيك اول ما بنفتحه شبيه بالكلينيكال كي، كثير سهل فريندلي، ما فيه غير سيرش بوكس اذا الطالب بده شيء، والكتب كلياتها موجوده. طبعا اذا فتنا على الديتيلز شوي نلقى انه في عندنا السيرش بوكس، عندنا بيرسونلايز. اي طالب اول ما بيعمل هذا بيعمل ريجستريشن، لما يعمل ريجستريشن بصير في عنده زي مكتبه خاصه له، بيقدر يعمل اد نوتس، بيقدر يعمل بريفيرد سيرش، بيقدر يعمل يعني بصير عنده مكتبته الخاصه فيه. فهي شغله كثير مهمه. هي كان ريد اوف لاين، وهي شغله كثير مهمه اوف لاين. فالاوف لاين شغله كثير مهمه للطلاب، لان الطلاب مش دائما معهم الانترنت وبده يقرا المعلومه، فانه هي كان ريد اوف لاين. كلينيكال كي فيزيشن اللي هلا موجود بالجامعات مع الكلينيكال كي ميديكال اديوكيشن بيساعدوا بعض من ناحيه انه الكلينيكال كي فيزيشن اي توبيك الطالب بيبحث عنه كمرض او عرض سيمتوم بيقدر يبحث بالكلينيكال كي فيزيشن. اذا عم بشيك على دوزج لبعض الادويه بده الكلينيكال كي فيزيشن. اذا عم بيعمل ريسيرش اكيد حيكون كلينيكال كي فيزيشن. بس لما يكون بلكتشر بده السي كي ميد اد. اذا كان عم بقرا اوف لاين اذا عم بقرا اوف لاين هي ميد اد. انا بقيت بس سلايد واحد. بقي سلايد واحد بس اللي هو الكونتاكتس تبعت زميلي ابراهيم السيد، هو اللي رح يكون الاكونت مانجر للميديكال اديوكيشن.
فحيكون على كونتاكت مع الجامعات اللي بدها تعرف اكثر واللي بحاجه للسي كي ميديكال اديوكيشن. ف بدك يرجع الاوف لاين طبعا هو بما انه منزل عنده عامل طبعا الاوف لاين بما انه الطالب اصلا عامل ريجستريشن بالجامعه وعلى الاي بي ادرس تبع الجامعه بيقدر يحصل على اي شيء اوف لاين، فبيقرا اوف لاين. هلا اذا بتحبوا تصوروا هاي السلايد اللي هو الكونتاكت ديتيلز لابراهيم، ايميله ورقمه. في من لو بدكم اي ديتيلز لا البرودكت ترايل اي انفورميشن، ابراهيم اكيد راح يكون بيساعدكم. واحنا موجودين اليوم وبكره على الستاند تبع Elsevier. اوكي ثانك يو. ثانك يو. questions? Yes. بليز الكويستشنز بعدين بس خلينا نخلص. Now we invite IEEE. Are you still with us? Hello. Thank you all very much for hanging out. I know that it's been a long morning for you all, so I appreciate your patience. My name is Rachel Barrington, and I am the Director of Client Services for IEEE, and also I am a librarian. I'm based in Portland, Oregon in the United States, and I'm very pleased to be here. This is my first trip to Lebanon, so I've had a really interesting week, and nice to meet you all at the booth. So today I'm going to talk a little bit about IEEE, but mostly I'm going to bring you some information from around the world. And I have a kind of a unique perspective of libraries around the world thanks to my position and my team. So a little bit about IEEE first. I don't know if you can see me. IEEE is the world's largest technical membership association. We currently have members around the world. We're not just electrical engineering and computer science, although that's a main focus of what we do. I like to think of us as a technology publisher. We publish journals, conferences, standards, e-learning, and e-books as well. And you can learn more about our platform and our products in the exhibit hall. But a little bit about my team. So we are librarians, and we're based around the world. We have client service managers in North America, in Europe, Singapore, India, and China. And so we have a very interesting position where we get to see what kind of outreach, library promotions, projects that libraries are doing around the world to help to promote their services. So we visit about 1,000 libraries per year, our little group of 11. And library marketing and outreach is our expertise. So a little bit about what I'll talk about. I've got a longer presentation that has more examples, and if you're interested in that, just stop by the booth this afternoon or tomorrow morning, and we'll be happy to send you the full presentation. But a little bit about the problem of low awareness of our library patrons, why engagement is so important, and some examples of successful engagement, and then how you communicate the value and measure the success of your programs. So statement number one, this comes from a Pew Internet survey. Library awareness among both users and non-users is low. So many people are unaware of the library services, including what's available from their home on the library website. So it's so important to be always promoting and communicating the value of the library in your communities. Statement number two, this is very interesting. This is a recent study done by the Association for College and Research Libraries, where they showed that library instruction equals more successful students. So you can read the full survey, and it's good reading, but basically it boils down to these points. Library instruction builds student confidence with the research process. It also contributes to retention and persistence, particularly in first-year students.
Students who receive library instruction get better grades, and they also build a special social and academic community among the students. So this is a really important topic for academics as they're trying to deal with retention of students, satisfaction of students, and making sure they feel like they've had a successful time at your university. So some programs and events that libraries could or should host. And these are based on our experience being out in the world and seeing what seems to work. So you have to start by looking at what do your students want and need. So of course they want to be better writers. They want to get better grades, innovate, if they're especially in the science and technology world where we operate, and innovate and invent is a big thing, and then win awards and scholarships that would help them with their careers later on. So where can libraries help? The space of the library is really interesting. It's not tied to a specific department. It's multidisciplinary. This is a place where students, faculty, researchers can come and gather and be together. And that makes it a very interesting space on the library campus. So the kinds of things that we've seen libraries do that are really working well are publishing or authorship workshops, career-focused workshops, programs that highlight your scholarly output. You saw earlier, that's a big topic, is, do we take much advantage of the inventions and research that our own university is creating? Networking events, conference collaboration, and then of course celebration, games, and fun. And I have a few examples of each one of these types of programs. We found that one of the top events that we do are authorship workshops. How to write a technical paper, how to navigate the peer review process, how to get your paper accepted by a high-quality journal is a huge topic among the science and technology research community. So doing a workshop on campus where we have sort of the guidelines from IEEE, of course, but they are usually the type of guidelines that you would find in any scholarly publisher. So we have